بخير، الامور مزيان. اليوم جيت نشارك معكم واحد ال produit زوين الصراحه، خديته من علي اكسبريس. واحد ال produit اللي عجبني بزاف. الناس اللي ما عندهمش التلفازه اندرويد ولا smart يستعملوا هذا ال TV box هدايا، وغادي تولي بحال اللي عندك smart في الدار. الصراحة انا هذا ال produit هذا عجبني بزاف. درت سميتو، كان فيه برومو في علي اكسبريس وتقديتو. دابا الثمن ديالو تقريبا 350 درهم. فيه الاندرويد 13، فيه 4K كما كتشوفوا، ال Ultra HD، الماركة سميتها DK08. كما قلنا هاد ال produit هذا كيجينا ب 13 اندرويد. بالنسبة فيه 2 جيجا و 16 جيجا في ال RAM، 2 جيجا فيه كذلك 64 4، وفيه 4 32. انا اختاريت 4 64، وفيه كما كتشوفوا. بالنسبة للكرتونه انا كنت déjà حليتها، غادي نوريكم لداخل ال produit اللي كيجي معاه. اول حاجة ال télécommande ديالو ما بيهاش، فيها بلاصة la souris، وكذلك تبغيتي دوز بالاسهم. فيها الشاشة الرئيسية من هنا كطفى. télécommande لا باس بها. بخصوص ال TV box كيجينا على هذا الشكل هذا. هذا هو الشكل ديالو، الصراحة زوين. فيه بلاصة ديال USB، فيه البلاصة ديال USB، فيه البلاصة ديال كذلك ديال HDMI، وفيه البلاصة ديال ال carte mémoire كما كتشوفوا. هاهي الاتجاه الاخر كيجينا، عفوا الكابل ديال HD هي دي بلاصتو. هادي جوج ديال ال USB كيجيو. الشكل زوين ما بيهش. 13 اندرويد ديالو. هذا ال charge ديالو، الكابل ديال prise، كذلك كيجينا الكابل ديال HDMI. وكاين هذا الكتيب هذا كيشرح لك كيفاش المعلومات ديالو. كما كتشوفوا يمكن لك تربطو حتى مع التليفون، طابليت، كذلك التلفاز. هكا فين زوين هاد ال TV box هذا، كيرجع التلفازه اللي ما كانتش اندرويد ولا smart يرجع لك smart. ونصيحة الخوت، الا بغيتو تشريو هاد ال produit هذا من علي اكسبريس، déjà خذوا 4 64 باش كيكون خفيف، وبنفس الوقت stockage كيكون عندك l'espace فين دير les applications. هما المعلومات. بالنسبة للمعلومات، ال RAM كما قلت لكم، ال RAM كاينه deux 4، انا خديت 4 وخديت 64 جيجا. بالنسبة للويفي ديالو راه مزيان. بالنسبة للاندرويد 13 كما كتشوفوا المعلومات الاخرين. الصراحة زوين بزاف، فيه بزاف ديال المعلومات. وكتجي ليه كذلك واحد البطاقة معاه كيصيفطها لكم، ولا فيها واحد الرسالة ديال الشكر. وكذلك دابا الخوت غادي نوريكم كيفاش غادي يخدم، وغنجربو معكم في التلفازه. عندي التلفازه انا ما فيها لا smart لا اندرويد، وغادي نشوفوا التجربة ديالو. ها هي الخوت بالنسبة للتلفازه، ها هي ما فيها لا smart، ها هي التلفازه عادية جدا. بالنسبة للكابل انا راه déjà ركبته كما كتشوفوه، هذه الواجهة ديالو هو خدام. نتوما الصراحة زوين هاد ال produit هذا، كنصح الدراري يشريوه. هانتوما كما كتشوفوا les applications، يوتيوب، بلاي ستور. هادو كيكونوا déjà مانستالين فيه Google Chrome، Netflix. انا زيدت دخلت بزاف les applis، دخلت ياسين TV، كذلك هادي ديال الانيم، كذلك الافلام، كذلك الكره، مشاهدة كاع القنوات. غادي نوريكم كيفاش تانستاليو هاد les applications هادو كاملين بكودات ساهلين. كونوا معايا. كما قلت لكم اخوت، بالنسبة للويفي انا فيه حتى البلوتوث، باش تعرفوا واحد المعلومه، فيه البلوتوث يمكن لك تربطو مع التليفون. المهم بزاف les applications، هانتوما كما كتشوفوا les applications اللي فيه هادو كاملين. نتوما هذاك اللي كيخفف داكشي زوين الصراحه. Play Store، جميع les applications، les jeux، تيك توك، Smart Chip، فيه بزاف ديال les applications اللي بغيتو. WiFi Display، Explore، ياسين TV، اسطوره، اللي بغيتي. غادي نخدم معكم اليوتيوب. كما كتشوفوا هو اليوتيوب خدام، هانتوما كما كتشوفوا. بالنسبة ل Google Play Store كما كتشوفوا حتى هو، هانتوما MX Player، يوتيوب، اللي بغيتو كاع les applications تلقاوهم هنايا، تيك توك، واتساب. بالنسبة لياسين TV ها هي كما كتشوفوا، beIN Sport، كاع الاذاعات كاينين. الماتشات اللي كاينين اليوم كاين ماتش ديال انتر اتليتيكو، بروسيا دورتموند، ايندهوفن. غادي نديرو، خصني ندير واحد التجربة، خص يكون الصراحة عندك الويفي. هانتوما كما كتشوفوا ها هي الرياضية خدامة، نشوفوا. المهم اللي بغيتو. بالنسبة كاينه هاد البلاصة هادي اللي الدوسيات اللي بغيتي تبدل الخلفية ديال الشاشة كما كتشوفوا نتوما، هي ولات بالزرق. نتوما بغيتو الخوت الويفي. بالنسبة الويفيات كاينه البلوتوث، كاينه بزاف ديال. ها نتوما الخوت ضروري خصكم بواحد الحاجة الخوت، ضروري خصكم تدخلوا الجيميل، تسجلوا في الجيميل باش داكشي يكون هو هذاك. خوت كما كتشوفوا هما ال système ديالو، البلوتوث هي هذيك، هادي يمكن لك تربطها مع شي تليفون، هادي البلوتوث مع ال paramètres ديالو. وكنشكركم، وان شاء الله غادي ندير لكم فيديو ثاني كيفاش انستاليو les applications. ان شاء الله.